ياك انيا ياك. ورا وريك صدق شفالة اللي كانت عندنا حبة هكذا، كانت عندنا حبة هكا. اي والله. حبة هكذا اللي كانت عندنا شفالة. يا ربك. هذه مسوقة ما ترفدش 4 places، صبرت شو نشوف. ما نقدرش نركب، ما نقدرش. ترفد 2 places هذه. حنا اللي كانت عندنا 4 places. اخرج اخرج. كان يقدر طرطق لك راسك. صديقي صدقني بالله، غير لو كان زعما جيت عندي عسى حق بما تقدر تهضر ما تقول ما تحلف. والله غير تشبه السقلة. اسمع يا اقسم بالله تهضر يا خويا. اسمع لوبا اخويا. لا هذا لا يهضر. انت من هي كنت حاقرك اخويا. راك تشوف شكون انت يا شكون؟ والله غير يشبه السقلة. انا كنت مع الاكحل، تعرفهم الكحل؟ شكون انت يا شكون؟ انا تما كنت حاقرك جيت وحدي طيحتكم في ثلاثة. معليش الفرطاس. ملي حاقرك جيت تحقرهم هنا انا الشيطان. يا اخو وحدي طيحتكم في ثلاثة راك تحلف فمك. يا زلمة يا زلمة. كنا في زوج طيحناكم في خمسة، في زوج طيحناكم في خمسة. يا ودي فرويتي هادو الاصفر يا زلمة بوبجي سالم. تقول بوبجي. يا ريد حبس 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 ما تضرب. كيكا نستنى واحد من كل شيء خاص ثاني يدخل. كيكا نستنى واحد من واحد بس يهضر في الراديو خلاص. واحد يشد بلاصتو عطيك رسم هي 50 دولار نفرق وراك. تفضل يتوركي ذا ديك الساعة كم يتوركي ذا. اي ناقصة روح قدام. شوفوا البندي وش يجي لكم بعد. هاي تمشي ايوه. اسمع اسمع نقول لك كارت كول. شو نسوي؟ روح روح. نعم. وين ريكسون؟ وين وشنو؟ دخل. روح. ايه ما كاينش ما كاينش. نعم انا راه. تبرح لي حبيبي برح كاين هيا تبرح تبرح برح تحقيقات. نعم. ها؟ هيا بشير. ديبلاتيو. بعدوا هذا. شوف مورانا سفيان ندخل داخل مورانا. ايوه قلال. ادخل. السلام عليكم. السلام عليكم، واش راكم؟ ولا غانتيك يا الله. الحمد لله. مع من نهضر فيكم؟ شكون اللي نهضر معاه؟ معايا انا. d'accord، بين نقول لك برك حاجة، نعطيك واحد الحاجة وقول لي est-ce que تعرفه ولا كاش حاجة. ما كاش مشكل. علاه غير خير الصراحة. دوكي يعطيك. هاي لحقتني انا فين؟ راك تشوف في هذه الكارطه؟ انا معاك. تعرفوا هذا؟ هذا ماهوش معكم في ال groupe هذا؟ لا لا، انا حسبت لي رضوان. عندي واحد هذا. هذا ماهوش معكم non. لا هو صرا غير بخير. الا هذا ماهوش معكم، راه كاين groupe راه يتمشى باسمكم انتوما. يا اخي انتوما Black Market. oui. كاين groupe ويتشى على اسمكم انتوما. كاين groupe راه يتمشى باسمكم انتوما، باسم Black Market. معليش كاينه هفصه. انت تعرفني انا. على بها جيناك انت direct، على بها جينا باه نقولوا لك ليك انت. انت تعرفني. راسي فيك، انت تعرفني ياك. ما نعرفكش personnellement، نعرفك هكذا. تعرفني هكذا. لا. بيناتنا خدمة، بيناتنا خدمة. بيناتنا خدمة وانت عرفتها ساليه. oui. Donc le fait ما جيتلكش ما عيطلكش التليفون انا خاطيني. نزيد لك. وجميع واحد يجي عندك باسمي جيبهولي. D'accord، لا نشوف. جيبهولي وكيما تحب، اي عطاني هناك. صح، اما لا نزيد لك حاجة. جاب طوموبيل كيما هذه. ايه كاينه هذه، كاينه هذه، كاينه. ماشي غير انا عندي. كاينه. هذه كاينه. ال tenue تاعكم بالطوموبيل كيما هذه. كلش كيف كيف. وزيد قول له السلاحات اللي جبدوهم. واحد فيهم يجبد. اما هذه انتحال شخصية، هنايا كاين انتحال شخصية. شوف قول له على السلاحات اللي جبدهم صوفي. واش جبد لك؟ واش جبد لك؟ شوف الاولى جبد les pistolets، وكاين واحد فيهم جبد AK 47. AK 47. Criminel هذا. جبدتو ضربتو بحبه على الراس direct، طيحتو direct، ما خليتوش حتى يستعملها. ما غزاتش. شوف خوان، من الان فصاعد انا واحد ما يمشي باسمي، واحد ما يعرفني، هذه الحاجة الاولى. من الفوق تسمع هذاك الاسم اللي قلت عليه دوكا بلا نشوف اسمك، ما لقيت واحد ما عنده اسمي جيبهولي، بيناتنا تليفون هكذا. D'accord. ومن الفوق انا ما حش نزيد نخرج، ما حش نزيد نتلاقى بيا، فهمتني؟ تما ماشي نتوما اللي راكم دايرين تصاوير في الانستغرام. في الانستغرام Non، مصورين عند باريو عندنا. Non parce que لقينا واحد اللي تلقاه جيبوه، اللي تسمع تهدر باسمي جيبوه، راك خالص عليها. بصح نسقسيك برك حاجة لا تعرفها. الا تقدر تجيب لي برك هاد المعلومة، شكون اللي حط لنا التصاوير تاع الدار تاعنا في الانستغرام؟ OK. خاطر حنا رانا دايرين possible تاعنا باه ما كاينش اللي يعرف المقر تاعنا وين جاي. شغلك مقضي. C'est bon. OK. شوفوا شغلك. بارك الله فيك صحيح. مليقله مليقله، خلوها علينا هذه. صح صح، يعطيكم الصحة. صح اخو. صح. ميرسي. لك جلاد وراه. Oui راه راحت له موش هنا. طار. ندير الحاجة. نثني. خزنتني. صدقي. بتبدل الحوايج. تصدق خزانة خمسة اسمي. لاقي. لاقي. وعليكم السلام ورحمة الله. Ça va؟ الحمد لله. الحمد لله. بشير أنا معك. وعليكم السلام. كي راكم دايرين؟ الحمد لله لاباس. انت؟ قول لي لحقاتك أمانة ياسين وماما ولا؟ Oui لحقتني ميرسي. صح. C'est bon. بغينا نكملوا الهضرة اللي بدينا هذاك النهار وصارت ديك الزنزله تفارقنا. ايه. وين وصلت؟ وصلنا وقتها لحكاية هكا نتذكر وقلت كان الناس نسقسيو les gangs الاخرين في حكاية السعر كان شراو تشرو. واش قالوا لك الاخرين les gangs الاخرين؟ والله شوف les gangs الاخرين قابلتهم اليوم برك. وقال لي بصراحة حكاية السعر انا pour انها تكون، قال لي كان ذبيه حتى تزيد تعلى اكثر باش المواطنين ما يكسبوهوش facile، معناتها يكون صعيب على المواطنين. donc قلت له انا راهو زاد نحن منين باش نجيبوا دراهم ما عندناش، قلت له راه نحن les gangs والمافيا ما عندناش source كبيرة نتاع دراهم، فهمت؟ donc normalement معناتها باش نهضر مع السلطات العليا يزيدونا في حكاية مثلا الواحد البيعان نتاع الزطله قالوا لي طايح برشا، والبيعان نتاع الجواهر هذوك بتقب الديار هذاك معناتها الدجاجة تبيعها اغلى من عقد ذهبي، فهمتش كيفاش يخموا معناتها. ايوه كاين شنو اخر ويزيدونا مداخيل اخرى ما فهمتش انا. les gangs والمافيا محقورين ياسر في المدينة هذه من ناحية المداخيل. تروح تخدم خورده تدخل الدراهم اكثر من الممنوعات. والله صح. المهم رجعت شو بغيت نلحق لواحد الهدف خوار دوك ن confirmer لك عفسه. اسمع مليح اسمع مليح واش غادي يقول لك. OK. لحد الان est-ce que انت بعت سلاح les gangs ولا اي مواطن ولا اي عبد ولا اي حاجة؟ est-ce que انت راك déjà بعت سلاح؟ انا حاليا بعت زوج سلاحات اليوم برك. اليوم؟ البارح ما بعتش؟ لا البارح ما بعناش. راك تسمع اخوان؟ اللي معناتها البارح اللي جاو فايتاو لك بسلاحات. oui c'est bon فهمتك. c'est bon فهمتني؟ فهمتك. ايوا. لا عاد تقول لي شي ثم سلاحات اخرى تدور. البارح جاو عندنا الباريو فايتاو لهم بسلاحات تاوعنا قتلوهم. مشكلة هك. voilà ايا درنا l'enquête وصلنا لشي ناس سقسيناهم est-ce que نتوما، قالوا لنا لا، وحنا رانا عارفين باللي هما sûr et certain باللي هما بيك انتظروا confirmé باللي هما. خاطش من عاد انت اللي راك تقول ما بعت سلاح لحتى واحد، ما كاينش اللي عنده سلاح à part هما. لا انا بعت زوج سلاحات اليوم بركة. وين بعد déjà انا كي جيت هدرت معاكم على اساس بلي انتوما والناس باش تشروا من عندي، وصار اللي صار وقتها وخلاص. وحتى اللي جاوا اليوم هدرت معاهم وهدرت حتى الكلام اللي قلته لي على اساس كان معناتها كانوا مقلقين من السوم نقدروا نرفعوا للسلطات باش يرقصونا. اخي هما طلعوا بالعكس، معناتها قلي بالعكس انا ماذا بيا تغلي في السوم باش ما يكونش حك، معناتها يكون حكر على العصابات والمافيا، يكون صعيب على المواطنين، فهمت؟ d'accord. ما انا ثاني مانيش ضد التغلي، mais بصح دير لنا مدخول، ما عندنا حتى مدخول. باهي شوف ثم نقطة تنجموا تستغلوها انتم العصابات. تو نحن حكم علينا ال black market انا نبيعوا لكم بسعر معين، ما عنديش الحق اني نطلع فوقه اللي هو 75. mais انتم عندكم الحرية باش تبيعوا باللي بغيتوا، راهو انتم عندكم مش limite على فكرة. لا احنا تبيعوا ب 100 تبيعوا ب 100 راه ما يقلقك حد. شوف احنا من جهتنا ماناش باغيين نبيعوا سلاحات، احنا كون نشرو نخلوهم عندنا، احنا ما نبيعوش. فهمتك. ايه احنا كنا نصيبونا نشدوا الممنوعات، فاهم كيف؟ ايه الممنوعات طلعت ما فيهاش، خلك voilà ما فيهاش الممنوعات، ما يهمنيش. بشير نحتاج دقيقة، اروح بشير. oui اروح. بعض الصايم نزلنا في اللص. اش الدور؟ نزلنا بيسي ساعة كايني 70 ما بغاتنا. نجيب كاش شحال ساعة؟ ساعة 63. يعني ساعة 70 ما بغاتنا عندنا. عندنا شحال 70 63 شحال تغلي كلش؟ 30. سما زوج يطيحو 150. prix اللي تبيعوا اللي حنا les gangs. هو نفسه اللي يتباع لل citoyens؟ نحن ما عندناش الحق نبيعوا للمواطنين، لا نحن نبيعوا كان les gangs كاكاو، ممنوع علينا نبيعوا المواطنين. هما يبيعوا les gangs وحنا اللي نبيعوا للمواطنين، بصح حنا انتم عندكم الحرية تعطوا ال prix اللي تحبوا عليه. راه D'accord، تسمى حنا نديرو اي prix للمواطن. اي. فهمتك. مستحسن تحكم على gangs الاخرين. والله ما على بالي. شوف في البنكه. شوف في البنكه في التليفون. ما عنديش بزاف، ما عنديش. شحال؟ ما عندي 2000. 2000 لا ما تلحقش. ما تلحقش. اسمعني، رانا نقدروا نصبروا عليكم، مش لازم تخلصوا comptant. بغينا ندو زوج mais بصح ما لحقناش. صح ندو عليكم زوج، شحال ديرونا prix زوج؟ والله رانا ما عندناش ربح كبير في ال pistolet، صدقني. انتم عندكم الحرية باش تبيعوا، نحن مربوطين بال prix هذاك. Donc انا قلت لك انا 75 ومعاه 3 ammo كل pistolet. تسمى 75 75 150. 150 صحيت. حنا راهي عندنا، تحب نجيب لكم وتخلصوني من بعد، ما ثم حتى مشكل. هو تسمى حنا راهي عندنا 130، تبقى لك 20، تبقى لك 20. اي مش مشكل، اقل زاد نصبر عليكم ما نقلقش. Donc لو كان يدخل واحد من l'équipe العشية يجي يفطن مرقاد تاعو نعيطوا له. اي في عقلكم هذه، مش لازم حتى كل moment رانا غير حنا ثلاثة. به مانا نروحوا نجيبوا السلعة ونجوكم للمقل. D'accord. OK هاي 5 دقائق ونجوكم. احنا عطينا الوقت اللي يرجع فيها صاحبنا ونروح. اي في عقلكم انتم، نحن ما رحنا للمقر نتاعنا ما يكون خلاص. D'accord. OK هاي نتقابلوا في مقركم. ان شاء الله. سلام. هاي سلام. اصبر شو بشير قعد معاهم، دوك نجي ندخل للدار نحط واش راني رافد في يدي ونمشي. روح. مش عاقل صنعت لي دار هنايا، ها؟ ما تشفاش، ها؟ يصير mémoire ضعيفة. ما تشفاش صنعت لي دار هنايا. ما تشفاش باللي درت لي دار لهيه الفوق. اسمح لي ال boss يطلب فيا. الو. هلا boss، ça va؟ الحمد لله. نعم في ياسينو. هزيت. قول لي ياسينو. Oui خو. موالف تسوق هذا الطوموبيل، موالف؟ اي Oui. هذه الايام ما تبدلتش عليك؟ اي كالعادة هذاك هو السعر. C'est bon ريكوبيريتهم ولا مازال؟ لا ما ريكوبيريتوش. قول لي هاد الطوموبيل هذه الايامات ما تبدلتش عليك؟ لا باهيين هذوما كارتين. كيفاه؟ ما تبدلتش عليك الصوقه تاعها؟ لا. كيفاش؟ حنا تبدلت علينا، ولات كاع كي والو. ولات ديرابي بزاف، ولات فيها مشاكل. الكل ما صاحبي، الكل ما كاك. لا النهار الاول حنا كانت مليحة. من بعد ربي يبارك فيك ال boss. Oui صار des problèmes علينا الكل. ربي يبارك فيك. صح. شكرا. صح. راه يقول لك كاع عندهم المشاكل تاع ال G-Classe هادي. Oui. عندك c'est bon. اخوان لا محطوطين في المال، ما طلبني ال boss يسلم عليكم وقلت لك طلبني ال boss. شكون هذا؟ ال boss نتاعنا يا اخي، انا راني مش ال boss. ما نعرفوش. ايه ما يبانش ياسر ال boss، ديما يحب ما نعرفوش. فهمت، خلف الشاشة، خلف الستار، فهمت. Donc يسلم عليكم وديما نحكي له عليكم، فهمت خويا. مادام صحابك بيعوا لهم براس المال وعلى شرطي واخرين نسحقوكم، قال لك نرقوكم. Donc باش يبيعوا لكم ب 140 ال deux pistoles. D'accord، احنا دوك نفهمك، حنا عندنا 130 ومن بعد نزيدوا لك هذيك ديك. به مش مشكلة، في عقلكم ما حتى مشكل. اصبر شو عطيني. لا c'est bon تعطيني. وقيلا لازم في الكاش يكونوا. هكذا لحقوك دولار الورو. اي واحد الحق. اي لحقك. اي C'est bon. Normalement جات notification هاي. لحقوك. باهي c'est bon، ربي يبارك فيك، شكرا. مزيان. زيد سلعتك؟ Non وين راهي؟ هاي في الكرهبة هوني من تالي. ارفد واحد برك باشا. C'est bon. C'est bon. C'est bon. OK. نكمل. Donc حقيقة اي حاجة فهمت عندكم، عندي توصية خاصة من ال boss عليكم يا خويا، تحققوا اي حاجة رانا في الخدمة. Bon من بعد شوية نعيط لك. يفطن هذاك صاحبنا من رقد نعيط لك نجيب لك دراهمك. اي مش مشكل عقل. OK. المهم احنا هذا هو دارنا، مرحبا بك يا خويا. الله يبارك، الله اكبر من دارنا يا خويا، الله يبارك. عارف دار واحدة اخرى تبغي نوريها لك تدوها. لا خلاص يا راجل، كبيرة تقول château شابه وكاع. ايه لا لا خلاص، ما قالنا تعودنا عليه، ما نقدروش نتصور باش نغيروه. Déjà ماناش بعاد عليكم. المهم احنا من جهتنا اي حاجة مرحبا بكم يا خويا، ربي يبارك فيكم وربي يعينكم. صح. يلا السلام عليكم. صح صح. اي صح. طيب سلام. وين راح وين راح وين راح وين راح وين راح وين راح؟ كان هنا في طوموبيل مرسيدس قديمة ما شفتوش. مش كاع مرسيدس قديمة. لا اولا دخلت راني معاهم عند راسهم. هذا هو لا ال côté تاعي ماشي بان ليا. بحبه الراس خليه يروح منه. صح مش سبت اللي تقتلها فيها. هذا bot الله يهديك. صح اطلع شوف طوموبيل. مش سبت اللي تقتلها فيها حبه في الراس. ما قتلاش بين خطفه بين ديريتين ندير صوالح. عزيز وراك الا تعطينا position تاعك. الله كل سنة. جات سلاح جات تحت. كش ما نقابر كش ما يقابروني كش ما نقابر كش ما يقابروني نقابر. يا ما تقوليش. خليه ينزل عنده normal. خليه ما كاينش اللي يهضر. جات ال car dealer. ايش راه ال lag راه يصرى عندي. وكاين les pistolets في يديه. يلا السلام ورحمة الله. عطي علام. يا حسرة ولا تس شي السوقة هذه؟ ما على بالي قاعد في امر ربي. شي السوقة هذه؟ مخي مالك ورا اللي دخلت فيها. وراك راه وينه؟ راه مورانا ورا. وين الطوموبيل هذه اللي جات لها؟ شكون اللي كان يسوق فيها شكون؟ انا راني كنت نسوق فيها وكان عندي الله. معليش سبحان الطرف اللي véhicule تاعو. خلص عليك. خلي véhicule تاعك انا نرد. نجي معاك ما كان يعطيك الصحة. سفيان اذا قررت طب هذيك الصوالح حنا مش كنتش ندخل ال poste police. ساعة الحقيقة كنتش ندخل ال poste police. pire كان munitions. ايه غو كيك. اروح بونتاغون مكاش اللي يرفدها. ارفدها وروح اركب معايا، ادم ولا اركب معاه. اروح ارفدها، اروح ارفدها انت خدش على رافد، انا راني ادم عطيتها لادم ولا يحبس ولا يحبس، عطيتها لادم. اصبرت ولا يحبس. سفيان قول له يحبس، اعطي مفاتيح لادم. صح الشرطي لا تقدر برك تولي تمد المفاتح اللي كان معايا تاع الطوموبيل الا ما ديرونجيكش. ايه d'accord ما حتى problème. ادم رفدها ديرها في جي، ça y est c'est bon راه جا. رفدها ديرها في جيبك. اروح عيط له. oui oui باش تعطيني مفاتيح. ها يا ارواح اعطيني CCP تاعك. 332. شحال؟ 332. 332. ما عنديش. لا قلت تركب في اللوطو، ولا تركب في اللوطو. شرطي مازال معليش نركب في اللوطو دقيقة. نعطيلو. ولا نسيتهم في الطوموبيل. راه. هاتشو نعطيك المفاتيح تاع اللوطو تي en cas حرزها حرزها. صح اللوطو جارديوها لتما. واه رانا عندها. نسي نوضها تاعك. لا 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 شاف. فرتها اللوطو. زين عندي والله ما توشيت. انا عطيتك المفاتيح تاعي. oui oui c'est bon. نسي نوض تاعه، نسي نوض تاعه. لا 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 عزيز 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 قعد تشوف، قعد تشوف حداها، قعد حداها. مول الموطو ما عجبنيش، مول الموطو راهي قامت فيه. مول الموطو راه تما ما عجبنيش، جا صاحبه. وزي انا هنا. الاخر بلاد ça va شوية. اي ça va. يا خو. لا ça va، اركب اركب. لا لا راني هنا مع الشاشره. OK OK انا هنا. الله يعاونك. سبيطار هذا غادي. اي بصح مخاطي. انا طلع في سفيان علاه. على الدواء، على الدواء سفيان. قالوا له بلي راهم شاكين بيك، قال لهم بلي راك مشكور شاكين بيك، صاي قال له روح نطلعوا معانا، قال لهم نفتشوك الا ما عندك والو ننطلقوا. راح نتابع جاكر بودي. يا اللي عنده يا اللي صدره كبير قول له يدخلني ويتحرش بيا. هذا عنده صدر كيما تاع الطفل هذايا، واش من صدره كبير؟ لا لا هذا هو اللي راح يدافع عليا. بولحية. ما تروحش الله يهديك خويا، ما تروحش الله يهديك. راح نتابع. ما تروحش الله يهديك. راح نتابع جاكر بودي. هاك هاك. ما تروحش الله يهديكم. ابو لحية، ابو لحية. اللي راهي هنا قدامكم كاع ما كفاتكمش جيتو عند ربي انايا. روحوا عند la police راهي قدامكم. والله يهديكم. روح معايا الزوز. يهديك يا ربي. لحقوني لحقوني. الله يهديكم. بالله بالله ما تطيحش، بالله ما تطيحش، بالله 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 اسكت اسكت ما تطيحش. calme calme calme. راح نتابع. راح نتابع. عندي moto، عندي Range Rover، عندي moto. هذه بوديك. شوف شوف عيط. عندي لا تكوبي في وجهي. في وجهك، في وجهك صح، قدامي ونكوبي. هيا هيا اسكت اسكت اسكت. سلام. انا هنا عند بوس قرار. لك les menottes نزلك لتحت. ها قضية تحرش. المهم الطوموبيل هذيك. المهم راني هنا وصل الباب راني قارع. ريحي انا عند طوموبيل. واحد من الموطو غير يدور. يا بولحية معليش حقيقة. فوزيكو يقدم حقيقة مثلك. انا منك كاش عفسه ولا نقدر نحبهولك دقيقة. اوكي. بولحية وش بيك طياح؟ عندي كاميرا في راسي. اي اللي جاو عندنا وحدين ولا لا قلت ربي. يا ودي قصدت روحي انا، عندي انا ما طيحتش. d'accord. بولحية بولحية كيما انا طيحت. لا حسبتك طيحت، انا حسبتك طيحت على بها جيت قلت لك. خاطيني الصوالح انا نتقي ربي انا. السلام عليكم. ربي يحفظك بولحية. حضرة الوزير معليش عندي هضرة خاصة بيني وبينه. اهلا ماشي problème هضروا. السلام عليكم. برك ماشي هنايا. ماشي هنايا. السلام عليكم. طوار وهضروا. شرطي. تاع الشرطة هنا. نعم معليش شرطي عندي واحد حبيت انا انتم رفدتوا جيت نطلع عليكم. شكون هذا صاحبك واسمه؟ اسمه ضياء. oui الله يبارك. قداش عندك تخدم musculation؟ انا خاطيني musculation خارج من العسكر. ومنين؟ الله يبارك واش العضلات هذو؟ تدريب في العسكر هذا. في الحبس. واش قلت لي؟ قلت لك هذه العضلات التدريب تاع العسكر هذا. الله يبارك ما كانش على بالي، وانا كنت ندخل للعسكر واش يديروا لي؟ تدربيتوا لي كيما انا. يعني بصح ياكلوني انا. شكون قال لك ياكلوك؟ ياكلوني. بيني شطار. اروح نحضنك شوية، اروح نحضنك شوية. عضلة اجرات. صحيت ما خصنيش الحنانه. لا ما خصنيش الحنانه. اروح نحضنك. ما خصنيش الحنانه، راني منرفي، راني موسوس، وراني قارع صاحبي غير يخرج ندي. وعلى وراك منرفي؟ ها روح نفرحك. ها روح نفرحك. بات فرحين. نفرحك بالشي اللي تحب. واش؟ نفرحك بالشي اللي تحب. لا صحيتي، بالك نجيب لك واحد تفرحيه. شكون هو؟ عنده ما تامنيش عقلي. عنده العضلات هذو كيما انت؟ عنده اكثر مني، عنده شعر ابيض شباب وكاع. ناحية تريكو نشوفك. ما نطيقش ناحية تريكو، لا. علاش؟ هاكا شغل معوق في كرشي. درت opération. ايوا داير opération. ربي يشافيك خويا. اجي نعيط لواحد في الراديو يجيك هنايا رجال. اشكون هو؟ انا نخاف لك حاجة نحب البيوضه. لا لا روح لي تشو ال poste police عند ال parking تاع poste police. بين présenter لك وحده بدير لك شوية تفرحك وكاع كفاية. اذا راهو بيض ما علي، اذا راهو بيض انا كنخاف لك حول انا. لا بيض انسان حنين gentil عاقل ما تامنيش عاقل. يا عمغي يا عمغي عاقل بزاف. C'est très gentil. Tu vas voir, il est très gentil lui aussi. Ah, je savais pas. Oui. C'est très mignon. Tu vas voir. On va venir et tu vas te débrouiller avec lui. Yaha. Oh, je savais pas. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يكون شباب وعنده عضلات كيما انت. انا راني خايف برك يخوفك هذا ما كان. يا خا والله الا راني خايف يخوفك. يا خا من نيتك والله. صح هذوك من يجي كاع الا خوفك ديري روحك ما تخافيش. اها OK l'essentiel يكون بيض انا نخاف لك حالش. لا هو بيض بيض ماهوش كحلوش. لا ايه عجبتك المشية تاعي؟ Ça va. Oh merci beaucoup. صح c'est très gentil. اللي راكي لابستها كي والو. انا نحب الروج ونحب ال rose. Oui mais c'est pas trop féminin. راني جايك. واش قلت لي؟ La tenue c'est pas trop féminin. D'accord. J'ai un négro. Coucou. Non, lui c'est pas un négro lui. يبان من هذوك جماعة la mafia. لا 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 خاطئ. يبان من جماعة la costaud la غيني. هذا صاحبي اللي كنت نقارع له حكموا la police. صح اسمح لي. هذا درك نقولوا هذا ولا هذه؟ هذه ماكش قول لي هذه، قول لي مادموزيل فيفي. مادموزيل الله يبارك شاب. عيط لقلاط قول له يجي الا بغيت ربي، ما بغاش يجيني. قلاط قلاط. oui قلاط قلاط. قبلوا خاطر نسحقوكم كاع، معليش اذا حبيتي دوك نروحوا عنده نروحوا عنده. واه ما تديونيش، حابة نحكي معاه هنا. اين نروحوا؟ هي راني باغي ن présenter قلاط لهذا كيفي، راني باغي ن présenter قلاط كيفي. يدي صح، عطيني مفاتيح الطوموبيل نروح نريد لي صوالحي ونجي. OK. جا وقيلا 281. جا وقيلا جا. oui. جا. مسيو قلاط. قلاط. مسيو قلاط. Oui. Je te présente Fifi, Fifi je te présente Monsieur Glat. الله يبارك، تشبه الباب، انا نحب الكبار. مازالني ندردك، مازالني على ياماتي. نحب الكبار، اصبر خير بوليسيه ما يشوفوش. لا ما يشوفوش. مازالني ندردك على ياماتي انا من كبير. هاك عمو، عجبتك؟ الله يبارك الله يبارك، كحلوشي يا كحلوشي. يا عمري يا عمري عمو، انا نحب الكبار. حلوشي. عزيز هذه طفله، حرص تغلط روحك، هذه طفله. الله يبارك. c'est très gentil، الله يبارك. شوف نهضر الحين نهضر نشوفوا عينيك. بشير اعطيني قلاطه، خليك معاها، روح انا ومن بعد خلوك معاها. شوف عيني يا حبيبي. ايه الله يبارك. خليك بشير. بشير كلش دار عليه هذاك الاشكالية، كلش دار عليه. لقيته في الكاراكسون لابس بيض. شميز بيضاء. الاشكالية باللي انا نهدد فيه، قال لهم حاب يحكم نقطع على راسي. جا اشكالية هنايا كيفاه منا انا وجد. لا ما فتشونيش، لا طحت مع la police انتيكس سمبلار. هباك شدت لهم ولا ما على بالك؟ ال munitions اللي كانت عندي قستها لهم في la malle تاع la police. Oui باكو oui. راني هنا c'est bon جيت. السلام عليكم. شلون بشير مختار؟ كنا من صباح نقرا. عزيز باصي تما بشير اللي قلت بشير اللي كنت تهضر عليهم. هبني هذا زوجوها لينا ولا خلونا. روح ال poste police تلقى وحده، قول عزيزي présenter ها لك. يا والله ما لقيتو، هاي والله ما لقيتو على بالك، والله ما لقيتو. ايه في نعرفها والله ما لقيتو. ايه نعرفها. عزيز برا والله ما لقيتو. اركب انت سوق كبير وتبع صغار. باكو الباشا. oui خوان كاش خوان. Oui. ادم اهبط له شو ادم. يا ربي ورا ادم شو. Oui كي حطيتونا في ال boîte تاعكم انت شفتو تما ولا ما شفتوش؟ ما لقيتوش انا ثاني ما شفتوش. بلي ما كانش. لا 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 كيف يدو؟ لا يا درا فيفي ça va فيفي. حاول فيفي دا charmante. فيفي ça va. حاول اصبر. عطات لي bisou فيفي. لقاه خوان صايص. هيا بيها يا شيش. وين لقيتها؟ وين لقيتها؟ لقيتها في الجنب منا. دركت هنا. عندك بدوي. لا صار فك ولا ما رفدتوش؟ رفدو بركة ما تصبر، بركة ما تصبر. رفدو صح خوتي. c'est bon حبسو كيما مول ال moto يحب يتبعني، انا حنقيدو للصحراء. قلت لكم تحت، قلت لكم تحت ال l'auto، قلت لكم تحت ال l'auto. خوتي ما شفتهاش عاد راني marqué. اروح شوكولاط، اروح شوكولاط. يا اللي كاين واحد رايح نقيدو بالعقل يا ربي، بالعقل اللي كاين. شكون عند مرا ال piste؟ انا مو فيتني الساعة فوزي، اش بغيت تقول لي؟ وش به صوتك؟ ريداوك فيرس. لا كنت في التليفون. ترى كنت في التليفون متكسل، سمعت طران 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 واش قاعد تحبس؟ والله فت الكوكات ديالك رفتها. مالا فوزي مالا. حبس كيما راك، حبسوا كيما راكم، ما ديروا والو. خرج لك. شولو. هاي راني ستة هاي. وين؟ صاب ال pistolet خلاص. ايه بصح حتى وسالم عندك اي مزية. عندي oui. اي سفيان. حبس كيما راك، حبس كيما راك، راني لقيت AK 45. لا راح. OK معليش شدوها عند واسبيطار. هذيك شكون؟ اللي حصل لي مع la police. عند السبيطار ولا عند ترفدها ولا نعاونوك؟ يا فوزي. اللي كيف تجيبوه تشوف طوموبيل. هضر معنا. ترفدها ولا نعاونوك؟ صاي تقدر تمشي normal. اروح نوصلك السبيطار، اروح. روح السبيطار، دخل تحت الطوموبيل تزعق عليا. طلعي. يا طلع معاه. روح مع راجل. روحوا معايا. فوزي السلعة داروا لك بيها. صحتكم. l'équipe تبعوهم، وين يروحوا تبعوهم. تمشيو طيحها. هادي الا دخلت تحت الطوموبيل مازال راهي. قول له ديال l'hôpital، قيده بالهضره بالعين. اي قول له ديال l'hôpital. او دار. روح كمل نيشان، حنا نكملو نيشان. ديال l'hôpital خويا. oui باينة. OK صحيت. دينا بنقيدك انا. نقابروه ولا واش نديرو؟ نقابروه باينة هادي، سموه اليوم يتخطف، راني حالف فيها. اطلع في ديك الطلعة، سفيان، اطلع في ديك الطلعة وروح اضرب. اطلع زيد طلع. normalement هنا à gauche. خليه ما يشوفناش، لك ما يشوفناش. ليه كيما بلا ما دير والو كاع. تما. هرب la moto. هاي مطيحه روحها في يلا. بغي يطيحو كي هو كي. لا هذاك واحد اخر اللي راه يطيح. صح هي راهي تما، هاي تما، راهي لابسه سروال دوتشي. صحيح. هذيك تاع الساعة ولا واحدة اخرى هذيك؟ ما سمعتهاش كاع نضرب. لا هذه واحدة اخرى. سلام عليك. انت كنت سحاب سالم؟ لا طبيبه. او احبس ما تضربش. يو ام مالك اسي ما تضربوش. روح وضرب ولا كيف؟ احبس خلينا من المشاكل. احبس مالك. لا اله الا الله محمد واش المواطن واش تحوس؟ انا ما داويني زاد ضربني هذا. احشم واش بيك؟ واش صرالك؟ تفضل ادخل. هادي طحت على كراعيه. وكراعك واش بيها؟ كراعك اليسرى ولا اليمنى؟ اليمنى. ارواح. هم راحوا، هم ديماراو، هم جايين عندك. با راه باينة كراعك مكسور. ارواح. راك تشوف ياك راني نقجع. تبع. ما تقدرش تتبع سالم، راك داخل، روح تبعهم انت. روح على روح على. هم ولاو. سالم اللي دوك صايف فاقوا باللي رانا نتبعو فيهم. خطينا منهم. اي. بالك من ضريت كثر. هذا دخل في السجن. راك كان عندك برك السطر في لا هاني معاك مراد. c'est bon شتي. وين راهم سفيان؟ عاودوا رجعوا للسبيطار. خلينا منهم. Normalement c'est bon normalement. 200,000 برك. 200. D'accord نخرج في اروح معايا. كيفاها؟ اروح معايا لقى نخرجهم. من البنك ابعثهم لي طول من البنك. ايه راه هنا كاينه هنا. وين راك؟ بعد وين؟ الطبيب ال compte bancaire تاعك شحال؟ 363. في رفدوها يا فوزي. واش لاباس كراك لاباس؟ عندي في Normalement راني نقد نجري راني. هي الحمد لله لا سلام. هذا صاحبك ذا خويا شحال قلت لي ال compte bancaire؟ 363. قلت لي 200 ياك. 200 اي صحيت. لحقت الله يحفظك. اقسم بالله اقسم بالله غنقول لهم هذا التفصيل ناسين. يا اخينا اي يلا. هذيك هو مضامة تاع صح كان طيب. ما مبغاش تهدر ولا هدرت قدامك؟ لا هدرت. هذيك البوت بلا عليه طريق. صار خويا جيت معاكم على خليتني انت تبغي التأثيث، تبغي دير اتت. شحال تمشي؟ ها؟ شحال راك تجري؟ 250 مانيش حاط كاع à fond. صحيح 330. ايه بصح انا مانيش حاط à fond، ماني خرجت على عارف les bouts تاع ال virage تاع الحبس كي صوتي، في ال virage تاع الحبس كيفاش يصوتي. ما صوتاش. ما صوتيش بصح هذيك خرجت من طريقي على بالك. bout جا قدامي من ناحية بشعره يا تبع سلك دوخ. انا بغيت نهدر صايب بقاش غادي ترمي كيف تسال يوه. صح فوزي غدوه طار انا ولا راح ديسبارا مش عارف. لا مسكين يا وين طار سالم؟ مش عارف. جبت تلقاه هنا في تعيش خرطه ولا ميت. رفدو خفو رفدو قبل ما يجيكم. واش معايا كاع في الطوموبيل انا؟ ايه شتي والله واش معايا؟ هادي واقيلا من النهار الاول ما كانش معايا في الطوموبيل. صح ما طارش معاك هذا. سلمى وقيلا كي كنت تلاقي تما طار وقيلا. ياه ما تزعقش. والله وقيلا تما طار. هذاك الشيء مسكين. كان ناس ملاح والله القناع. رجع جدو تلقاه طايح في كشكنت هذا ولا. صح ديمارينا منا. هاوليك طايح مسكين ميت اول ديمارينا 100. صح حنا ديمارينا منا. لا لا قبلها. ردوا ديروا في المال، ردوا نروحوا للسبيطار. ما تجبدش اكوش خليني نفوت ما تجبدش. راح درت accident. لا يا بالك انا بالك والله رفدت والله غير رفدت. تنم شوف طريقي اروح هذيك في طريق الحبس هذيك. نعود عندها؟ واش نشوفهم ما عمره. مت سالم مت. مت والله الا مت. يا حسرة. جماعة la police ادي فتشوني. لا دوك نرفدك دوك نرفدك. نعم إجرام سحب. أيا كيش نجيب علاء؟ جبنا الطوموبيل ميلوتيني تيما راك ميلوتيني سالم ميلوتينيتش ميلوتيني وكسني في الطوموبيل مع علاء وراح. كيفاش نسوق بكم هذيك الطوموبيل؟ انا ما عنديش فاتي. واه ارجع شمسي نعطيك. علاء وراه مش عارف. سام طوموبيل بالله ما طيش نحلها. سيد شو ركب؟ ايوه اركب برك. ما نطيقش. ما نطيقش نركب. ما نطيقش نركب صافي. انت عقدت بيك واللي اشكالية. بوت ولا راهم مقلوبين؟ لي مساعدة من فضلك. اي كرة رانا تحت طوموبيل. مواطن. نعم. في زوج طايحين à part اللي مشي طايح. راك تضحك. البياني la police. حاجة واش كاين هنا زعما؟ حاجة غريبة. نعم هادو هما ما تنحوا لهم السلاح فوضوهم، فهمتوني ممنوع. بغيت برك نقول لك راهم مينوطين، انا اللي مينوطين. وخر ما فيك، وخر. مينوطين. انا لا مينوطين وراك راني داير حاجة صح. نزل الصمت صح، نزل الصمت. انا تكذبش فيا باطل، راك خايف تسب بن لادن ولا صدام حسين. ديروا في الطوموبيل، ديروا في الطوموبيل. انا جيت نعاون صحابي مع سيدي، جيتوني براكيتوني كاع، جبتولي كاع العسكر. شنو واحد احترم نفسك وعندك الحق في التزام الصمت مواطن. نلتزم الصمت يا خويا، راك حاقريني كيفاش نلتزم الصمت؟ والله ما ندافعش على حقي. عنده تما تحكرني ونبلع فمي هكا. انا قلعت لك رصاصة وحدها ليها عام، رصاصة وحدها ليها عام. رصاصة راني نحلف لك بربي ما امنتك ونحيت لك رصاصة. مريقلة؟ اما الباقي ما نقدرش. معليش خويا معليش. فوضى جا مشتها في حياتي. Yeah.